السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نطرقوا لي فلتر الكتريك. هاد لي فلتر الكتريك غادي نخدم معكم لي زيكزامبل ديال البكالوريا، لانه لي زيكزامبل ديال البكالوريا ساهلين هما اللي تيبقاو باش تعرف الصعوبه ديالهم. من بعد ما غادي نخدم معاك تمارين ساهلين في البكالوريا، غادي ندوزو لتمارين اصعب منهم نيت في البكالوريا. عاد ديك الساعه نشوف ان شاء الله تعالى شي دوطخ اكزيرسيس يكونوا ديال شي حاجه اخرى من غير البكالوريا. دونك المهم ماشي تتقرا. دونك حنا غندوزو ديريكت للكيسيون 14. الكيسيون 14 قال لك ميتر l'expression de la fonction de transfert sous la forme، وعطاك لا فونكسيون دو ترانسفير قال لك باغا تكتب على تي. هاد التي بحال تعني بحال كيف تنقولوا لو غان افي. لو غان تساوي لا طونسيون في اس ديال لا سورتي على لا طونسيون دونطري. لا ميم شوز هنايا، انه هاد تي لا فونكسيون دو ترانسفير تتساوي لا طونسيون دو سورتي اللي هي في 1 على لا طونسيون دونطري اللي هي في 0. وقال لك ان على هاد غادي تكتب على هاد لا فورم هادي فيريفي ولا مونطري بان غادي تكتب على هاد لا فورم ديال 1 sur 1 بلس جي اوميغا سور اوميغا 0. ومن تكتب على هاد لا فورم حددنا هاد لي بارامتر، هاد اوميغا وهاد اوميغا 0 سو سون دي بارامتر دو سي سيركوي ديال هاد السيركوي هذا. حددنا هاد البارامتر اوميغا شحال تتساوي، واوميغا 0 شحال تتساوي. اوميغا ما تيسولكش عليها، تيسولك على اوميغا 0. داكشي اللي بغينا نلقاو هنا. قال لك ليكسبريسيون دو اوميغا 0 اون فونكسيون ديال ار و سي ديال لا ريزيستونس وديال الكوندونساتور. فوالا حنا غنطرقوا لهادشي هذا ان شاء الله تعالى بيان ديطاي. دونك هادي هي السيركوي. قال لنا نجبدو في هذيك تي اللي هي في 1 سور في 0. تنديرو هاد الشرطه هاد التيغي هنا لتحت، هاد التيري حيت خدامين بالكومبلكس. دونك اش نديرو؟ تنجبدو في اس، تنبيو نجبدو في 1 اون فونكسيون ديال في 0 بحال كيف تنديرو في لومبليفيكاتور. تنقولو دونك اشنا هي الوا ولا التيوريم ولا اللي تتمكننا كي بيرمي دو تروفي لا طونسيون في 1 اون فونكسيون دو في 0. تنقولو فوالا راه كاين ديفيزور دو طونسيون. دونك تنقولو دابخي لو ديفيزور دو طونسيون راه هاد في 1 بار في 1 كومبلكس ما هي الا في 0، وتنديرو لا ريزيستونس المقابله ولا لامبيدونس. انا ما تنبقاوش نضرب ريزيستونس الكوندونساتور، تنضرب لامبيدونس. تنقولو لامبيدونس المقابله لا طونسيون في 1 اللي هي هادي تتسمى لامبيدونس زد سي على لامبيدونس زد سي بلس لامبيدونس زد ار. مزيان، حاجه خصنا نعرفوها باش نكملو. انه لامبيدونس زد ار هي ار ما تتبدلش، مي كاين لامبيدونس زد سي ما هي الا 1 على جي سي اوميغا. هادو هما اللي غادي يعاونونا باش نلقاو هاد لي طونسيون. فوالا دروكا تنديرو التعويض، تنعوضو. دونك في 1 تتساوي في 0 سور هاد زد سي بنعوضوها بواحد على جي سي اوميغا. هادي كذلك 1 على جي سي اوميغا بلس نديرو واحد البلوس هنايا بلس ار. اش يبان لينا؟ تبان هاد جي سي اوميغا هنا وهنا. هنا ممكن نديروه نديرو ليه نفس المقام باش نحيدوه نطيروه. دروك نديرو هاد العمليه. هادشي يساوي في 0 كسر 1 على جي سي اوميغا على 1 زائد هاد لا ريزيستونس ار ما تحتها والو. بغينا نديرو جي سي اوميغا هنايا، وهاد جي سي اوميغا اللي درناه هنا بغينا نضربوها الفوق. يعني القضيه باينه ياك. دونك نطبقو هنايا 1 على جي ار سي اوميغا، وهاد الشيء مقسم على جي سي اوميغا. بما اننا عندنا لو ميم دينوميناتور تن اليمينيو هذا مع هذا. دونك اش يبقى لينا؟ نكتبو هنايا تكون في 1 تساوي في 0 وهنا تتكون 1 على 1 زائد جي ار سي اوميغا. وقالوا لنا هما تكون في 1 على في 2. دونك في 1 على في 0 هنا الكومبلكس ياك ما كاين حتى شي. هاد في 0 غادي نجيبوها تحت في 1. دونك كي غتولي نديرو بحال هكا
الكسر، هادي غادي نجيبوها لتحت غتولي في زيرو، هنا في واحد، وهادي غتحيد من هنايا. فوالا هادي هي الريزولتا دروكا اللي حصلنا عليها. وهما اش قالوا لنا؟ وهادي هي اللي تساوي تي بيان سور. هما قالوا لنا تي، قالوا لنا هما تي تتساوي واحد على واحد زائد جي هنا اوميغا، اوميغا على اوميغا زيرو. دونك دروكا اش غادي نديرو؟ غادي نحاولو ندوزو من هاد الشكل لهاد الشكل. دونك باش هاد لا فورم اللي لقينا ردو على هاد لا فورم، تنعرفو بانه هادي راه هي تي باش ما يطرش شي مشكل. دونك تنقولو واحد في البسط هو واحد في البسط. المقام دابا اللي بقى لينا المقام في هذا التعبير، وحنا عندنا هذا التعبير. دونك اش تنقولو بانه واحد زائد جي ار سي اوميغا راه تتساوي واحد زائد جي ار سي اوميغا، ياك؟ حنا دابا خدامين بالماط، هاد الواحد هنا كاين وهنا كاين غادي نسامبليفيو به، ياك؟ بتبقى لنا جي ار سي اوميغا، وهنا جي باردون هنا راه غلط، اوميغا سور اوميغا زيرو. كذلك غادي نشوفو انه اوميغا جي كاينه هنا وكاينه هنا، غادي نحيدوها. فوالا في الاخر تبقى لنا ار سي اوميغا تتساوي اوميغا على اوميغا زيرو. كذلك هاد اوميغا وهاد اوميغا غادي نسامبليفيو بها. اذا اش بقى لينا؟ بقات لينا ار سي تتساوي واحد على اوميغا زيرو. فوالا. هما اش قالوا لنا؟ قال لك تروفي. دابا حنا لقينا ليكسبريسيون، دابا تنحاولوا غير هاد اوميغا زيرو نلقاو واش تساوي. لك هو تروفي اوميغا زيرو هادي اللي في البسط في المقام اون فونكسيون ديال ار سي. دروك غادي نديرو المقلوب. اشنا هو المقلوب؟ هو انه هاد اوميغا زيرو هادي غادي نحاولوا نطلعوها لهنا، وبالعكس هادي غادي نحاولوا نهبطوها لتحت. دونك نابليكيو هاد الهضره اللي قلنا، وغادي نحصلوا انه اوميغا زيرو تتساوي واحد على ار سي. فوالا حنا لقينا اوميغا زيرو. دونك هذا هو الكيستيون اللي كان قال لك لقى اوميغا ولقى سميتو. دروك حنا لقينا تي تساوي واحد على واحد زائد جي اوميغا على اوميغا زيرو، وكذلك لقينا انه اوميغا زيرو ما هي الا واحد على ار سي. فوالا حنا كملنا الكيستيون الاولاني. من بعد عطاونا هاد لو دياغرام هذا تيتسمى دياغرام دو بود. كيستيون 15 قالك ديدوير سا فريكونس دو كوبور اف 0 ا موان 3 ديسيبل. هادي راه ديسيبل. دونك اش نديرو؟ ترجعوا لهاد الدياغرام تنشوفوا فين هي 3 ديسيبل. ها هما عطاوها لنا اونغرا موان 3، واليونيتي ديال هاد الروبير ديال هاد لاكس راه هي ديسيبل. انت راه هما تا هما معاونينك دايرين لك النقاط باش تشوف فين غاديه. داروا الاسقاط على لا كورب وطلعوا بها لاكس دي زابسيس، هما يتعوا في هاد لا فالور هادي. ديك لا فالور تنشوفوا انها هي 10. منين ترجعوا للجنب تنشوفوا هذا انه اليونيتي ديالته هي الفريكونس. دونك هي 10 فريكونس. دونك هذا الجواب هو باين انه اف 0 لا فريكونس دو كوبور ايغال 10 هرتز. هاد الريبونس راه فابور. كيسيون 16 قال لك calculer la capacité du condensateur C pour avoir une tension et une fréquence de coupure F0 égale 10 Hz. اش نديرو دابا؟ شنو هو المطلوب منا؟ المطلوب منا هو نكالكوليو هاد الكوندونساتور سي، ياك؟ الا بينا نكالكوليو واش نديرو؟ تنشوفو انهم هما وهانت باش واحد الحاجه عافاك انه الفريكونس دو كوبور طلبوه منا في الكيسيون 15. حنا لقينا انه هو 10 هرتز. هما الكيسيون الثاني هما عطاوك الريبونس باش يشوفوك واش لقيتي ولا لا. قال لك بوغ افوار اون فريكونس دو كوبور 10 هرتز. بحال دابا بحال عطاوك الجواب. قال لك باش تلقى واحد بوغ افوار باش تلقى واحد الحصول على واحد الفريكونس 10 هرتز، وراه قالوا لك من قبل لقى لينا يعني بحال وراك واش داكشي اللي لقيتي صحيح ولا خاطئ. دونك الا بغيت تلقى السي اش تدير واحد العلاقه اللي توصلنا ليها قبيله. لقينا انه اوميغا 0 تتساوي واحد على ار سي، وهاد السي هادي هي اللي مطلوب منا نلقاوها. ولكن حنايا
مالوغوزمون ما عندناش اوميغا زيرو، هي لامبولسيون دو كوبور، عندنا حنايا الفريكونس دو كوبور. دونك تنمشيو تنقولو شناهي العلاقه بين لامبولساسيون وبين الفريكونس، تلقاوها، تلقاو انه اوميغا تتساوي 2 بي اف، ولا كانت هنا اوميغا زيرو هنا اف زيرو صافي. دونك اش بنديرو؟ هاد اوميغا زيرو بنعوضوها بسا فالور اللي هي 2 بي اف زيرو صافي. احنا حلينا اللغز. دروك اش بينا هاد اف ياك، بينا هاد السي، هاد السي بما اننا بينا غادي نطلعوها للفوق لهنايا، ومنين نطلعوها هادشي اللي شاط هنا غادي يهبط بلاصتها ياك، هادشي ماتيماتيكمون. يلا غادي نطبقوا هاد الهضره اللي قلنا دروكا، وغادي نلقاو بينا والسي اش تساوي. نديرو الكسر الفوق واحد تتكون هاد دو بي اف زيرو، هاهي بتهبط 2 بي اف زيرو فوا ار، وتنعوضو بلي زونيتي صافي. هادشي اللي كاين. دونك الا جينا نعوضو تنلقاو انه سي تتساوي 1 على 2 فوا بي اللي هي 3.4، تديرها بالكالكول. الفريكونس دو كوبور لقينا هو 10 فوا هاد لا ريزيستونس قالنا هما 16 كيلو اوم، تنديرو 16. وني ما غاديش نديرو 16 كيلو اوم لان حنا خصنا نخدمو بلي زينيتي انترناسيونال، غادي نخدمو بالاوم مضروبه في 10 انه من الكيلو اوم، لانه غادي كذلك حنا في طور التحليل انه 1 كيلو اوم تعطينا 10 بويسونس 3 اوم ياك، 10 بويسونس 3 هنا 3 الفوق. دونك الى هادشي كالكوليتي بالكالكولاتريس غتلقى 0.9 شي عدد. المهم ابوبخي واحد لا فالور ابروكسيماتيف غتلقى 1 ميكرو فراد، هي لونيتي انترناسيونال ديال الكوندونساتور كذلك. فوالا الكيسيون ساهل كمل. الله يسر.